فيكم بفقرة جديدة من عالم التسوق. مين منا ما بيحب يشرب القهوة التركية؟ أنا اليوم رح أقول لكل اللي بيحبوا القهوة التركية إنه إلها كتير فوائد مميزة، وخاصة مادة الكافيين اللي مصنعة منها. الكافيين بيساعد الجسم على إنه يحرق دهون، وبنفس الوقت كمان بيساعد على التركيز، وخاصة الأشخاص اللي بيشربوا القهوة التركية بفترة الصباح. وكمان شغلة كتير حلوة إنه هو بيزيد الطاقة أو الإنرجي بالجسم. سماح، كل هالفوائد اللي حكيتي عنها وبعد غيرها كلها موجوده بالقهوه التركيه، لانه مثل ما بنعرف القهوه التركيه هي مصنعه بطريقه طبيعيه 100% وما بيدخلها اي مواد صناعيه. كرمال هيك اليوم نحن بعالم التسوق وشركه بيكو التركيه العالميه حبينا نقدم لكم منتج اللي هو كافي ميكر، ولكن طبعا نحن بنعرف انه شركه بيكو التركيه موجوده بالسوق من عام 1950، وهي بتعتبر الخيار الاول لاكثر من 280 مليون شخص ب 100 دولة. يعني تخيلي 280 مليون شخص حول العالم بفضلوا شركة البيكو عن باقي الشركات. كرمال هيك اليوم مقدمين لكم بيكو تركيش كافي ميكر، واللي هي طبعا باللون الأحمر المميز جدا وطبعا الرائع. اشرح عنه أكثر. إذا هو بيكو تركيش كافي ماشين اللي موجودة معنا اليوم باللونين، الأول واللي هو السيلفر اللي موجود شم كوثر، هو كتير حلو ومميز. أما اللون الثاني الجديد فهو اللون الأحمر، اللون اللي كتير حلو كوثر، اللي هو بلون دم الغزال مثل ما بيقولوا. مجرد انه تطلبوه اليوم، هو رقم المنتج 456001، رح تحصلوا على الستيل كاب الموجوده فيه، اللي نحن حنصنع فيها القهوه. كتير حلوه وكتير مميزه الستيل كاب. وكمان رح يحصلوا على السبون او المعيار الموجوده معنا هون، اللي نحن فينا نحط فيها البن. وكمان رح يحصلوا على طريقة التحضير أو كذا كتيب حيكون موجود معهم بالعربي وبالإنجليش. كمان رح يحصلوا، واللي أوفر المميز الكتير اللي موجود معنا اليوم، هو إنه حيحصلوا على هالماشين مجرد إنه يطلبوها على 250 جرام من بن معتوق المميز. يعني مجرد أنتم طلبتوها فورا فيكم تحضروا القهوة، لأنه البن جاي موجود معه. مزبوط سماح، يعني 250 جرام من البن من بن معتوق، وهي طبعا قهوة تركية مميزة. وغير هيك الشركه مقدمت لنا البيكو مقدمت لنا كفاله لمده سنه على الماشين. هل اللي عجبني بالماشين اكثر بتعرفي سماح انه غير الشكل تبعها مميز، اللي عجبني فيها انه تخيل بتعطينا يعني اذا بدي اقول لك نكهه القهوه التركيه المضبوطه بس بدقيقتين. يعني نحن دائما بنساوي قهوه، ولكن احيانا بتعطيك القهوه الطيبه احيانا لا، ولكن نحن مع بيكو تركيش كافي ماشين حنقدر نحصل على القهوه التركيه المميزه ونكهتها المميزه بدقيقتين. بالاضافه انه فيها شيء كثير مميز، هي حتحافظ على الوجه، اللي هو نحن بنعرف قديش الوجه مميز ودائما بنطلبه. يعني لما بنعمل قهوه دائما بنفضل يكون في وجه على سطح او على السيرف تبع القهوه. مزبوط، وهي معروف القهوه التركيه بالوجه تبعها. كمان اللي بيميز بيكو تركيش كافي ماشين انه فيها نظام انتي سبيلت سيستم، يعني هي مضاده للفوران. نحن اذا بنساوي القهوه ما حنعطي الهم انها تفور معنا جوا بالداخل، لانه مثل ما شايفين الداخل تبعها مصنوع بطريقة مميزة جدا، وهي ما حتفور أبدا بفضل طبعا السيستم اللي مصنوع منه. أيضا كمان فيها شيء كتير حلو للبيكو تركيش كافي ماشين ميكر، التايمر. يعني هي منا كومبليكيتد، منا معقده ابدا. مجرد ما نحن بنحط الكبايه، بنحط الكافي، هلا بتشوفوا بعد شوي انا حسوي لكم اياها وبتشوفوا قديش سهله. مجرد ما نحطها وبنكبس الزر هيدا اللي هو الاون والاوف بنفس الوقت، نحن بنكبسه اون، هي لحالها بتشتغل، وبعد وقت اللي هي دقيقتين هي لحالها بتعطيك الارم انه القهوه صارت جاهزه. طيب انا بدي اعطيكي اكثر ميزات حلوه بهيدا الجهاز، وبدي اقول لكل الستات والرجال اللي عم يتابعونا انه الحلو بهيدا الجهاز موجود معنا انه شكلها حلو. يعني الشكل تبعها كتير حلو، بتلبق على اي مطبخ كيف كان لونه او ديزاينه رح تلبق كتير. كمان مو بس الشكل الحلو، المواد اللي مصنع منها الجهاز جودتها كتير عاليه، واللي حلو فيها انه حاصل على شهاده الاي اف ديزاين الالمانيه. وكمان اللي حلو فيها انه سعه الستيل كاب الموجود معنا هون هي من فنجان ل3 فناجين. يعني سواء كان الشخص بده يشرب لوحده او حتى عندك صديقاتك او حتى اصدقائك بتسعى انه تشربوا فيها 3 فناجين. كمان اللي حلو فيها كتير، واللي انا متاكده انه كل الستات والرجال بيعانوا من هذا الموضوع، انه هي سهله التنظيف.
يعني قديش مجرد فيها؟ انت بس حتغسلي الستيل كاب، مانك مضطره تغسلي كل الجهاز من جوا، لانه مثل ما قلتي النظام اللي هو فيها انه هي ما بتطف. مزبوط. فانت بس طلعيها هيك بتغسليها وبتكوني خلصتي وقدمتي احلى يعني فنجان قديش قهوه. حلوه التركيش كافي ماشين ميكر، بتجنن عن جد. انا هلا تحمست لحتى اعمل لك القهوه التركيه تجربيها مزبوط، وحتى الكل اللي معنا اللي عم بيتفرج علينا واللي بحب القهوه التركيه واللي ما بحبها يتعلم كيف يساوي القهوه التركيه. مثل ما حكينا نحن عنا بس الكب تبعها اللي هو مثل ما شايفين في بقلبه زيح كثير او خط رفيع. هيدا الخط الرفيع مثل ما شايفين في لونين فاصلين تقريبا. هيدا بس بنحط فيه معيار المي، يعني بنعير فيه المي، وهذا الشيء اللي كثير مميز فيها. بالاضافه طبعا لسبون نحن بس بنحط. تعملي لي القهوه هلا بتشوفي حلوه. بتحبيها حلوه. اول شيء بنحط هو بس بالمعيار اللي عنا، بنحط البن وبتحطي معيار المي مثل ما قلت لك، ما بتعلي اكثر من المي الزيح المحطوط عنا. انه اكثر من هيك ما يعني بيصير في طف وكذا. خلص لا ما هي مستحيل تفور عندك كرمال النظام، بس هو كرمال تعرفي في ناس بتحبها ثقيله في ناس ما بتحبها ثقيله، فنحن بنعطي المعيار الاساسي. كمان السكر بتحب 2 أو 3؟ 3 بنحط السكر. يعني شوفي شو سهله، بس نحن بنعمل هيك بدون شيء، بس بتحطيها بهالطريقه مثل ما شايفين وبس. شوفي بس هيك هي بكل يعني ولا سهوله، بنعير وقت ولا اي شيء، لحالها بتشتغل هلا. وقد ايه مدة تقريبا؟ وانا هلا بدي لك انت تعايري الوقت، وكل اللي عم يحضرنا يعير ساعته ويشوف كيف اقل من دقيقتين حتكون عندنا القهوه التركيه جاهزه. سماح، انا بعرف انه انت بتحب القهوه. قديش البيكو تركيش كافي ماشين ميكر، يعني هذا الجهاز الحلو كشكل ومواصفات، قديش بيساعدك بالبيت وبالدوام؟ انا اخذته على البيت وجربته. عن جد كثير حلو ومميز، لانه بتعرفي مشكله لما انت تفيقي الصبح بدك تحضري فنجان قهوه وتجهزي ثيابك وبدك تضلي واقفه جنب الغاز مشان ما تفور القهوه او يصير لها شيء. اما لما تكوني حاطه بجهاز بيكو مجرد تحطيها، انت عرفانه هي دقيقتين او 3 دقائق ماكسيموم حتكون جاهزه ومغليه وناطره. فانا بروح بلبس بجهز حالي وبعمل ميك اب، بعدين برجع باخذها، سواء اني لحقت شربتها او حطيتها واخذتها معي على الشغل. فكتير حلو وكتير مميز. يعني انا عن جد لقيتها كتير سهله، وحتى الاشخاص الرجال اللي ما بيعرفوا يعملوا قهوه وكذا وما بياكلوا هم امتى غلت امتى كذا بتحطوها وخلص. يعني هي مناسبه لكل مكان، حتى شوفي الصوت تبعها منه مزعج ابدا، صوت رايق وبيعطيكي يعني حتى ريحه البن عم تطلع. يعني عن جد لو بتقدروا تشموا معنا ريحه البن كيف عم تطلع من هلا، كانت مميزه. وبتذكر انا امبارح كنت عم سوي له اياها لرامي عنا بالشغل، وكنا انا في مكتبه وهو بمكتبه، واجى لعندي قال لي قديش ريحه البن واصله لعنده. يعني تخيلوا قبل ما كمل حكي خلصت، اقل من دقيقتين صارت عنا جاهزه الكافي. بس يعني مجرد ما بنشوف الفلاشر تبع اللايت وبيطلع الزر بيعطينا صوت كتير بسيط، صارت جاهزه. بس بنحملها وبنحط الكبايه. خليني اجهز لك الفناجين. جهزي لي ان شاء الله تطلع. طيب سماح، يعني بتعرفي انه احيانا بتفور القهوه واحيانا ما بتفور. قديش هيدا الشيء البيكو تركيش كافي ماشين ميكر حتساعد يعني مع حنقلل جوي بالمطبخ وهيك؟ ايه لا، وعم اقول لك هي معاناه، خاصه التنظيف تبعها. احيانا بتخلصي من القهوه بتاكليها بتلاقيها هيك طافيه على الغاز او شيء، بتتضايقي يعني، وبتصير احيانا مشكله بالبيت. وتنظيف يعني بشع. تنظيف بشع تبعها، واحيانا بتعلق القهوه. هيك صارت عندنا جاهزه الكوفي. شفنا الفلاشر عم بتضوي، هيدي معناتها صارت القهوه جاهزه. طلع صوت كمان مشان اذا كنت بعيده شوي. واو، شم الريحه، يعني يا ريت بتشموا معنا قديش حلوه. بس اللي علينا نحطه، شوف الوجه تبعها. واو. تفضلي يا سماح. شوف حتى الوجه، لا بتدلدق ولا شيء ولا شيء. انا بدي شوفي شو سهله كيف طلع الوش. لازم يشوفوا قبل ما ادوقها. انا بدي اشرب معك. شايفه الوش ما احلى عن جد، اللي طلع مثل ما كل شخص بيتمنى. طب خلينا ندوق. يعني عن جد فيها الطعم التركي، بتحسي حالك بتركيا. لا عن جد قهوه تركيه يعني
على الأصول. لكن اليوم قدمنا لكم من شركة بيكو التركية، هيدي الشركة الموجودة بالسوق من سنة 1950 وحايزة على إعجاب أكثر من 280 مليون شخص حول العالم. اليوم نحن بعالم التسوق، من بعد ما قدمنا لكم إياها بفقرات قديمة، طبعا اليوم حبينا نقدم لكم إياها بفقرة جديدة وباللون الجديد المميز والرائع اللي هو الأحمر، اللي بيجي معها طبعا الكوب الخاص فيها، وأيضا بيجي معها المعيار اللي هو بنقدر من خلاله نحط البن. واللي حلو فيها أنها فيها مانيوال أو طريقة الاستخدام، دفتر لطريقة الاستخدام، بالإضافة طبعا أنها هدية من عالم التسوق، واللي هو طبعا 250 جرام من القهوة التركية المميزة من بن معتوق. رقم المنتج تبعنا هو 456001 456001 إذا كنتوا حابين تحصلوا على اللون الأحمر، أو كمان إذا كنتوا حابين تحصلوا على اللون الفضي اللي عم نشوفه عنا بالشاشة. لكن مشاهدينا هلا كلكم بتتصلوا وبتحصلوا على اللون الأحمر أو اللون الفضي. شاركونا آرائكم عن رأيكم بالقهوة التركية، عن رأيكم بالبيكو تركيش كافي ماشين على كل صفحاتنا إن كان على تويتر، فيسبوك وإنستغرام. وما تنسوا الأرقام بأسفل الشاشة لكل حدا حابب يتصل ويطلب بيكو تركيش كافي ماشين ميكر. أعجبكم المنتج؟ اضغط على إضافة في السلة.